السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير والحمد لله. وكيف أنت؟ أنا على أحسن الحال وكمال الصحة وعافية. ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد ظاهر. وما اسمك أنت؟ اسمي عبد الرشيد. أين تسكن يا أخي؟ أنا أسكن في رايفنت. وأنت أين تسكن؟ أنا أيضا أسكن في بلد رايفنت. ما شغلك يا أخي؟ أنا أدرس الدراسة الدينية والعصرية، ومنها اللغة العربية والإنجليزية وغير ذلك من العلوم الدينية والعصرية. ما شاء الله. وأين تدرس أنت؟ أنا أدرس في مدرسة دار العلم. وأين تقع هذه المدرسة؟ تقع هذه المدرسة في قصبة خالد بن وليد رايفنت. منذ متى تدرس في هذه المدرسة؟ أنا أدرس في هذه المدرسة منذ 5 سنوات. ما شاء الله، جميل. وماذا تفعل أنت؟ أنا أيضا أدرس الدراسة الدينية والعصرية، ومنها اللغة العربية واللغة الإنجليزية وغير ذلك من العلوم الدينية والعصرية. ما شاء الله، بارك الله فيك. وأين تدرس أنت؟ أنا أدرس في مدرسة دار العلم. وأين تقع هذه المدرسة؟ تقع هذه المدرسة في قصبة خالد بن وليد رايفنت. منذ متى تقرأ في هذه المدرسة؟ أنا أقرأ في هذه المدرسة منذ 5 سنوات. ما شاء الله. هل أنت تقدر على تكلم اللغة العربية؟ نعم، أنا أقدر على تكلم اللغة العربية جيدا. أيوة، من أين تعلمت اللغة العربية؟ أنا تعلمت اللغة العربية في مدرسة دار العلم. نعم، هناك بيئة اللغة العربية ممتازة. لا شك فيه، بيئة اللغة العربية ممتازة، لأنها هنا جميع الأساتذة مجتهدون. نعم، هي مدرسة شهيرة ولها اسم كبير وعظيم. شكرا لك ولك المنة. أنا سررت بلقائك يا أخي. أنا كذلك سررت بلقائك وزيارتك. حسنا، سنلتقي فيما بعد إن شاء الله. إن شاء الله لازما. مع السلامة. في أمان الله.